إنجيل يوحنا إصحاح 1. نقرا بقى مع بعض ونركز شوية. وكان إنسان مريض وهو لعازر من بيت عنيا من قرية مريم ومرثا أختها. وكانت مريم التي كانت لعازر أخوها مريضا، وهي التي دهنت الرب بالطيب ومسحت رجليه بشعرها. فأرسلت الأختان إليه قائلين: يا سيد، هوذا الذي تحبه مريض. فلما سمع يسوع قال: هذا المرض ليس للموت، بل لأجل مجد الله، ليتمجد ابن الله به. وكان يسوع يحب مرثا وأختها والعازر. فلما سمع أنه مريض مكث حينئذ في الموضع الذي كان فيه يومين. ثم بعد ذلك قال لتلاميذه لنذهب إلى اليهودية أيضا. وقال له التلاميذ: يا معلم، الآن كان اليهود يطلبون أن يرجموك وتذهب أيضا إلى هناك. أجاب يسوع: ليست ساعات النهار 12. إن كان أحد يمشي في النهار لا يعثر، لأنه ينظر نور هذا العالم. ولكن إن كان يمشي في الليل يعثر، لأن النور ليس فيه. قال هذا وبعد ذلك قال: هلم لعازر حبيبنا قد نام، لكني أذهب لأوقظه. فقال تلاميذه: يا سيد، إنه قد نام فهو يشفى. وكان يسوع يقول عن موته، وهم ظنوا أنه يقول عن رقاد النوم. فقال لهم يسوع حينئذ علانية: لعازر مات، وأنا أفرح لأجلكم إني لم أكن هناك لتؤمنوا، ولكن لنذهب إليه. فقال توما الذي يقال له التوأم للتلاميذ رفاقه: لنذهب نحن أيضا لكي نموت معه. الحتة اللي بعديها، الله راح لقرية عنيا، وأول ما راح قابلته مرثا. في آية 21 كده لو ينفع نطلعها. فقالت مرثا ليسوع: يا سيد، لو كنت ها هنا لم يمت أخي. كمان في 32: فمريم لما أتت إلى حيث كان يسوع ورأته خرت عند رجليه قائلة: يا سيد، لو كنت ها هنا لم يمت أخي. الله يستطيع كل شيء ولا يعثر عليه أمر. السؤال بقى هنا: هل نحن نؤمن أن الله يستطيع ولا يعثر عليه أمر؟ في ناس في الكتاب المقدس صدقت وأمنت إنه يستطيع ولا يعثر عليه أمر. هنا في القصة ما صدقوش، أو بمعنى أصح يا رب هو تعبان. لما يكون المرض قليل شوية أو الأزمة قليلة شوية، يا رب إحنا مصدقين هتيجي. ربنا ما جاش والمشكلة قوية. ندور إحنا بقى على حلول. العازر مات وأنت و4 أيام في القبر. الحتة اللي لفتت نظري هنا، حتى التلاميذ، واحد من التلاميذ ما كانش مصدق ان الله يستطيع كل شيء ولا يعثر عليه الامر. توما قال خلاص هو كده كده رايح اليهودية، يلا بينا عشان لو مات نموت معاه. مش مصدق ان الله يستطيع كل شيء ولا يعثر عليه. مرثا ومريم اول ما العازر مات قعدوا يندبوا ويقعدوا مع بعضهم كده ويتكلموا الحواديت ويقولوا: ما هو لو بيحبوا كان جه، ما هو لو شايفنا ومقدرنا كان جه، كان عبرنا. الحاجة اللي لفتت نظري، مرثا ومريم قالوا نفس الكلام في حتتين مختلفين، والاتنين ما كانوش مع بعض. معنى كده ان الاتنين كانوا عمالين يودودوا مع بعض وعارفين كل الكلام اللي هيتقال. مرثا في 21 قال: لو كنت ها هنا لما مات أخي. مريم نفس الحكاية: لو كنت ها هنا لما مات أخي. في ناس تانية مصدقة في الرب يسوع. احنا ساعات بعضنا بيبقى كده: يا رب أنا مصدق فيك،
يا رب أنا عارف إن أنت هتعملها، يغيب علينا شوية، مصدق فيك وعارف إن أنت هتعملها بس أحاول أساعد، يغيب علينا شوية. يا رب ممكن تعملها وأنا هساعد أكتر. طب يا رب شكرا وأنا هكمل. هو ده اللي حصل فعلا. وخدوا بالكم إن لما تقروا في الآية في الإصحاح ده بالذات هتلاقوا إن اليهود راحوا مع مريم بعد ما مرثا قالت لها. في الأول مريم كانت قاعدة في البيت ومرثا طلعت، ومريم ما راحتش. زعلانة من ربنا؟ أنا عارفة إن أنت تقدر بس ما جيتش، يبقى أنت مش، أنا مش في دماغك، أو أنا مش مصدق قوي إن أنت تقدر يعني. مرثا راحت تقابل المسيح ومرثا قاعدة في البيت. مرثا بعتت لاختها مريم قالت لها تعالي السيد هارون. راحت. بس اللي يلفت نظركم اللي لفت نظري في الاصحاح ده ان اليهود كمان اللي كانوا قاعدين مع مريم راحوا معاها لان شافوا ضعفها، راحوا معاها علشان شكوا زي ما هي شكت. ساعات كتيره قوي المؤمنين بيكون مرايه للناس، بتعكس ربنا. لو انت يا مؤمن مش مصدق ان الله يستطيع كل شيء ولا يعثر عليه امر، هل الخاطئ او البعيد عن ربنا هيصدق؟ دي حاجه. فهم راحوا، اليهود راحوا عند الاب علشان خاطر يشوفوا اللي شافها اعين الاعمى هل يقدر يشفي او يقدر يقوم. الرب يسوع انزعج، مكتوب ان هو انزعج. ايه ده؟ انتوا مش مصدقيني؟ انا اللي شفيت. انت يا مريم اللي جيتي وغسلتي رجليا، مش مصدقه؟ حتى التلاميذ ما كانوش مصدقين. والدليل على كده توما، يلا بينا ونروح نموت معاه، مش فارقه. في ناس تاني في الكتاب المقدس الله مدحهم. المرأة الشونامية، السلام لك، سلام، سلام لزوجك، سلام، سلام لابنك اللي مات، سلام. ما انت اللي هتتهولي وانت اللي هتقبله، لانك تستطيع كل شيء ولا يعثر عليك. سمعان، يا رب أعندكم إدانة؟ تعبنا الليل كله ولم نصطاد شيء. قال له اذهب للعمق. سمع الكلام وذهب. ألقوا شباككم. يا رب تعبنا الليل كله ولم نصطاد شيء، بس ما دام انت قلت انا هعمل، علشان انت اللي قلت على كلمتك قلت الشبكه. هل عندنا الايمان اللي نصدق ان الله يستطيع كل شيء ولا يعثر عليه امر؟ الفتية الثلاثة لما جم وما رضوش يسجدوا للتمثال اللي عمله نبوخذ، قالوا خلاص الحكم بيقول اللي ما يسكتش يترمى في النار. جه الملك، جه نبوخذ وقال للفتية الثلاثة انتوا ليه ما سجدتوش؟ قالوا ما نقدرش نسجد للرب إلهك تسجد وإياه واحتضاع. احنا مش هنسجد غير لإلهنا. خلاص مين إلهكم ده اللي هيقف قصاده؟ يردوا كده يقولوا يا نبوخذ، لا بقى فيها ملك ولا بقى فيها وزير ولا بقى فيها أستاذ ولا أي حاجة. مين اللي يقف قصادنا؟ مين اللي يقف قصاد ربنا؟ قال له يا نبوخذ، إلهنا هو اللي هينجينا، مش أنت اللي هتنجينا. حمل الأتون 7 أضعاف. في نهاية الإصحاح لما نبوخذ شاف إن في واحد رابع يشبه ابن الإنسان، في الآخر خالص آمن وصدق إن إله الثلاث فتية حي. في حاجة حصلت في مصر الأيام اللي فاتت بتشبه قوي قصة حصلت في العهد القديم. مردخاي جه حب يعمل
هامان حب يعمل مشاكل، حب يعمل يزعل اليهود، حب يضطهدهم، حب يقتلهم. نفس الحكاية حصلت في مصر. بعد الثورة جم الإخوان المسلمين وحبوا يضطهدوا الكنيسة، بس الكنيسة عملت حاجة نفس اللي استر قالت لمردخاي يعملها: نادوا بصوم وصلاة، لأن الله يستطيع كل شيء ولا يعثر عليه أمر. هامان كل اللي عمله إن يزود الصليب اللي هيتصلب عليه هامان، مردخاي اسمه. هامان زود الصليب وعلاه. نفس الحكايه حصلت ان الاخوان المسلمين شالوا الجيش، رئيس الجيش، وجابوا واحد تاني تبعهم، قال بس ده اللي هيكون اللي هنصلب عليه المسيحيين، ده اللي هيكون درعنا، ده اللي هيكون معانا الجيش بتاعنا بقى. لكن الصليب اللي اتصلب اللي هامان كان حابب يصلب عليه مردخاي هو اللي اتصلب عليه، وده شفناه في 30 سنة. بعديها على طول ماذا يصنع لرجل سر الملك بأن يكرمه؟ يبني له كنائس. 21 ماتوا في ليبيا، يطلع الجيش المصري 21 مش مسلم مسيحي ماتوا في ليبيا، يطلع الجيش المصري بطياراته عشان يجيب حقهم. ماذا يصنع لرجل سر الملك بأن يكرمه؟ هل الله يستطيع كل شيء ولا يعثر عليه أمر؟ أيوة ولا لا؟ أنت مصدق في ده ولا لا؟ أنت يا مؤمن بتعكس ده ولا لا؟ لأن في ناس بتشوفك. لما جم في أعمال الرسل وعند باب الهيكل واحد كان أعرج ما بيمشيش. الغريبة اللي بعد ما شافوه ما مشاش، راح شاف هما بيعملوا ايه وبيعمل زيهم. كانوا بيسبحوا، كان بيسبح معاهم. اللي كان قاعد بره بيسبح معاهم. ليه؟ شافوهم ازاي بيسبحوا. هل انت بتعكس حب الله وعظمة الله للناس ولا لا؟ هل انت بتعكس ان الله يستطيع كل شيء ولا يعثر عليه امر ولا لا؟ اخر حاجه هختم بيها، انا خلصت على فكره مش هزود. ممكن تطلعي لي مزمور 23؟ ممكن نقرا مع بعض بس نركز قوي في كل كلمه هنقراها. ولو مش مصدقين او مش مأمنين او عندنا ايمان بس مش اكيد، نحاول الوقت اللي جاي نتوب، نرجع لربنا نقول له زيد ايماننا. الرب راعي فلا يعوزني شيء، في مراعي خضر يربدني، الى مياه الراحه يردني، يرد نفسي يهديني الى سبل البر. أيضا إذا سرت في وادي ظل الموت لا أخاف شر، لأنك أنت معي، عصاك وعكازك. قول كده في وش إبليس اللي بيرمي عليك أنت مش هتقدر. مكتوب كده: المحبة الكاملة تطرد الخوف إلى خارج. قول كده في وش إبليس تاني: أيضا إذا سرت في وادي ظل الموت لا أخاف شر، لأنك أنت معي، عصاك وعكازك هما يعزيانني. ترتب قدامي مائدة تجاه مضايقية، مسحت بالدهن رأسي، كأسي ريا. إنما خير ورحمة يتبعانني كل أيام حياتي، وأسكن في بيت الرب إلى مدى الأيام. إنما خير ورحمة يتبعانني كل أيام حياتي، وأسكن في بيت الرب إلى مدى الأيام. هو ده اللي ربنا عايزه، خير ورحمة. ليه الله بيسمح علينا بتجارب؟ علشان خير ورحمة. الشجرة الصغيرة لما بتتحط بيكون حاجة سنداها،
بيحطوا جنبها خشب عشان تستوي. لكن لما تكبر شوية، ده المؤمن لما بيكون جديد الله بيديله اعلانات، بيديله حاجات كتيرة قوي. لكن الله بيسمح في وقت ان يشيل الخشبة دي عشان الهواء تمرجحه يمين وشمال عشان يثبت في الارض، ولو ما ثبتش في الارض هيطير. عشان كده الله بيسمح لينا بتجارب، واحنا واثقين ان الله يستطيع كل شيء ولا يعثر عليه الامر.